هاي البنات. الوغ اليوم جبت لكم واحد ستيل جديد اوريجينال. اولا هذا الكيمونو هذا شوف كيفاش داير. تاني حاجه ما جبتش الكيمونو بوحدو، جبت معايا واحد الحاجه اخرى اللي هي التربان. هذا التربان كيمشي مع هذا الكيمونو هذا، وحتى اللي بغات التربان بوحدو ممكن اننا نبيعوه ليها بوحدو. اول حاجه كتشدي شعرك، كديري اون بتيت شينيون عاديه. ابري كتشدي هاد الكيمونو هذا، نوريك الطريقه كيفاش كيتلبس. فيه هاد لابون ديال ليكرا، هذا كنقولوا ليه بوني تيربان. فوالا شوفي كيفاش داير، كيجمع لك شعرك كامل. ابري كاين هاد لابون تقدري الا كنتي يا سيداتي كتبغي شعرك تبيني تقدري تطلعيها شويه هكا، كنتي كتبغي شعرك مثلا تغطيه كله كتهبطيها هكا. فوالا انا كنطلعها بحال هكا وكنلبسو بحال هكا. الوغ كيجي وكندير ليه بحال هكا. فريمون سي تري شيك. كتقدري تلوي مثلا جوج لويات وتلوي اللويه الثانيه، تزيدي حتى الثالثه وتخليه بحال اللودينات بحال هكا. وتقدري حاجه اخرى انك تشديه، ما تلويش هاد اللويات كاملين، تكروازيه. انا كندير واحد الطريقه انني مثلا كنشدو هذا ملي كيدار بحال هكا، كنشد هاد لي غيست هادو كنديرهم هنا في لي كوتي. فوالا شفتو. وحتى كيجي فريمون براتيك و تري شيك. سيرتو اننا حنا كنعرفوا هاد لي فولار هادو عندنا معاهم واحد ليستوار زوينه. شوف كيفاش كيجي من اللود في اللودو ديالو. فوالا وعندي فيه لي كولور، عندنا فيه هاد لا كولور هادي، وعندنا الفيغ، وعندنا النوار. الوغ كلهم غادي نوريهم لكم كيفاش كنقدروا نلبسوهم. غادي نوريكم الفيغ والبلو. وهذا هادو تقدروا تكومونديوهم مع لي كيمونو سير كوموند، وتقدروا مثلا انكم تاخذوا غير هذا بوحدو حتى هو ممكن الا ما كانت السيده بغات معاه الكيمونو. الوغ اش بغيت نقول لكم هو ان هذا النوع ديال هذا الستيل هذا ماشي حجاب باش نكون واضحه معكم، مي كاينين الناس كيعجبهم هذا الستيل هذا، كتكون سيده من نوع خاص، ستايل وشخصيه من نوع خاص، كيعجبوها التصاميم ديال مصممه من نوع خاص. الوغ انا غادي نوريكم. اختاروا معايا الخضر ولا الازرق. نختار الازرق، انا كيعجبني الازرق بزاف. هو من ناحيه الالوان انا كيعجبوني جميع الالوان، كل لون كيبقى عنده واحد التميز ديالو زوين. ما وريتكمش واحد اللفه الثالثه، ولكن غادي نوريها لكم في هذا الازرق هذا. الوغ كنحيدو بحال هكا وكنلبسو ازرق. الوغ انا غادي نوريكم هذا الازرق حتى هو ساهل كيف اللبسه، بحال الاخر بحال الاخر. وصراحه انا هادو كيفكروني في الفراعنه. مني كنبدا نلبس التيربان بهذا الشكل هذا، غنوريكم شنو اللي كيذكرني بالفراعنه. ملي كندير ليه بحال هكا كيفكرني في الفراعنه، كنحس راسي بحال شي نفرتيتي. المهم نكمل لكم. الوغ كيف قلت لكم ندير هاد لابوند هنا، هذا ساهل ماهل كتشديه بحال هكا. بالنسبه لهاد لي فولار هادو اللي دايره في هاد الموديل هادو ديال الخيط، ماشي نيلون، ماشي داكشي اللي كتشوفو كيتباع. الوغ هادو راهم فريمون حاجه اخرى، ماشي داكشي اللي كتشوفو كيتباع. فوالا نشوف نوريكم. هذه كتبقى عندي هذه دابا شفتوني عقدت درت هذه هنايا تبقى عندي هذه. شنو تندير لها؟ كنشدها كنلويها ياك وكنديرها هنايا، كتعطي واحد الشكل فريمون تري شيك وغزال. شوفي راه ثابت. شتي مثلا الا كنتي معروضه واخا يكون الشعبي والتحيري ما يتفكش، شوفي ثابت في بلاصتو. هذه من جهه. عندنا اللون باقي عندي الكحل والفيغ، حتى هما غادي نوريكم كيفاش كيتلبسوا. انا عارفاكم غتبغيو تشوفوا الالوان. بخصوص واحد المساله كيف قلت لكم هادو راهم من الخيط. التوب ديالهم ماتيير اللي هي مزيانه، ماشي نيلون، خيط مبردين وشي حاجه اوريجينال. فوالا انا كيعجبني نحيي كل ما هو ماضي، نعاود نجدو بطريقه جديده، لان فريمون
مني كتعاود ترجع واحد الحاجه كتحييها بواحد الشكل جديد، فريمون كيكون عندها واحد لو شارم. وحاجه اخرى بالنسبه لهاد لي تيربان هادو، ابخي الا بغيتو دخلوا لعندي الانستغرام ياك او تيك توك، وغادي ندير لكم واحد لي فيديو نوريكم هادشي كيفاش يتلبس مع الجين. ماشي بالضروري زعما هادشي ديال لي كيمونو تقولوا زعما غنبانو بلديات ولا شي حاجه، لا، هادشي تقدروا تلبسوه مع الجين. مثلا الا لبستي الجين ولبستي معاه غير قطعه واحده بحال هكا، فريمون غادي يكون عندها واحد لو شارم، ماشي بحال ماشي زعما غادي تباني بلديه. ولا تقدروا ديروا هاد الوريده بحال هكا. بخصوص واحد المساله، لي فام اللي عندهم الجبهه، نبغي نقول لك سيدتي بانك محظوظه جدا. علاش؟ اولا الجبهه تقدري ديري الكونتور على خاطرك تباني يا سلام، هذه نقطه. تقدري ديري لا فرونش تجيك. والميزه اللي كتكون عندك اكثر هي ملي كتكوموندي لي تيربان ديال بي ال وكديري ليهم هاد الشده هادي. دابا انت الا هبطتي مثلا الباندا جات معاك، الا هبطتي الباندا غتجي معاك، الا عندك مثلا الجبهه غتجي معاك، ولا درتي هاد الوريده بحال هكا تجي معاك. اما الا كنتي بحال هكا شي غتبان داك الشيء مغطي بزاف. مي انت محظوظه سيداتي، وفعلا هذا كيناسب بزاف الناس اللي عندهم الجبهه، والناس اللي ما عندهمش الجبهه هما محظوظين كذلك. شنو غتقولي شي وحده ولا وانا ما يمكنش ليا مثلا نعري شعري؟ هذيك الباندا كتزيديها في النوار هنا تبان بحال هي الحد ديال شعرك، فهمتيني؟ وهذا كيبان هذا مثلا كتهبطي الباندا والعقده طلعيها شويه الفوق باش تعطيك داك الشكل ديال ان راه شعرك هذاك ماشي زعما زعما راه شعرك مكاشيه بالباندا، ماشي زعما راه. المهم راه غتفهموني شنو بغيت نوصل لك. هذه من جهه. باقي لنا اللون الاسود، غنشوفوا اللون الاسود كيفاش غادي يجي. بالنسبه للالوان، راه هاد الالوان هما اللي كاينين. ما كرهتش الصراحه نلقى فيه الصفار، نلقى فيه الفيوشيا. هذاك العام كان عندي واحد في الفيوشيا، كنت خدمته في واحد الجلابه، ولكن المهم بالنسبه لشعركم غديروا اون بتيت شينيون هاديه. كتشدي شعرك كديري اون بتيت شينيون هاديه اللور، صافي كتلبسي التيربان ديالك فريمون تجيك ابيكال. الوغ غنبقى عندي هذا اللون الاسود، غادي نوريكم اللون الاسود كيفاش كيدير. كيف قلت لكم راه ديال القطن. الدليل هو ان مثلا شوفوا شعري مني كيكون التو ديال القطن ما كيشارجيش لكم الشعره، حيت كون كان مثلا ماشي قطن غتبان لك بحال الزغب وقف، ماشي وقف تشعكك، ولكن كيبان لك بحال ملي كنا صغار وكنحكوا واحد البلاستيك على يدينا وكيبان لك الزغب ديالنا وقف بحال هكاك. هذاك الشيء علاش ما كينصحوش بالاقمشه اللي كتكون مثلا بوليستر نيلون، كيقول لك بلا ما الانسان يستعملها. الوغ كيف قلت لكم هذا راه قطن، وهاد لابوند هذه راه كتيري وليكرا. فوالا بحال دابا مثلا السيده اللي عندها مثلا الجبهه، شنو غدير؟ هاد الباندا تخليها بحال هكا ياك، فوالا الباندا بحال هكا، وابخي غادي ديري ديك الوريده. ديك الوريده غطلعيها الفوق يا غتهبطيها لتحت، لان ديما انت عندك ان كاين عندك ليسباس فين تخدمي. الوغ غديري بحال هكا طلعيها هنا ياك، دي ابخي غادي تعقدي هاد العقيده. فوالا وتقدري ديريها بحال هكا في الجناب. فوالا وحنا سالينا. كيف جاكم؟ فريمون شي حاجه سبيسيال. ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام والتيك توك. باي. وصيفطوا هذا الفيديو للناس اللي هما انتريسي بهذا الشيء.